السلام عليكم، تحياتنا، صباحكم بالخير خاوتنا الجزارين في كل مكان. Bon، درنا لكم ال live على السلعة اللي ذبحناها هذه النص. بسم الله وعلى بركة الله. شوف لما تكون سلعه مليحة. Bon، هي مش ناشفه، مازالت ما نشفتش، parce que الصورة تاعها كي تكون مش ناشفة مش متمد الصورة تاع الوجه تاعها الحقيقي. Bon، عندنا هذا تباع، جا client خيرو 389 كلوه zéro، ما شاء الله. عندنا هذا ثاني تباع 409، normalement هذا السلعة شوف zéro كلوه. عندنا 377 كيف كيف، عندنا 370، عندنا 365، عندنا 451، عندنا 422، عندنا 488، ها 88، عندنا 400، 365، عندنا 382. سلعه ما شاء الله. شوفوا الله يبارك خاوتنا، شوفوا تفرج مليح وشني هذه السلعة. بربي ان شاء الله غدوه كي تنشف تود الوجه. السلعة راهي باهيه كيما راني نشوف فيها انا. شوف السلعة fort sans déchet. هاي السلعة، هاي السلعة خويا، هذه اللي ذبحناها العشرة الاولين، مازالوا 10 معاها. حنا دوك نروحوا نصليو ان شاء الله ويقبل ربي ان شاء الله، ونزيدوا نديروا لكم ال live على السلعة الاخرى. المهم الرقم اللي هو راه موجود في الصفحة 07 دائما 07 78 11 57 43. نديروا لكم ال live خفيف، رانا نخدموا في الليل. دائما نذكر زبايننا الكرام راهي الخدمة في الليل بعد الفطور ان شاء الله. جميع اي واحد يتصل بينا نشارجيو له في الليل، تبعوا ال live في الليل. دائما رانا نديروا live كيما دوكا هذه شارجيو بربي ان شاء الله في الليل تنشف. كاينين جماعة ام رسموا عام جماعة اللي رسموا شراو السلعة. شوف الله يبارك 370، عندي سلعه ما شاء الله. شوف شوف سلعه روعه وربي يبارك، سلعه ما شاء الله. ماذا بكم خاوتنا ما تفوتش الفرصة. السوق دار شوية راه ثقيل، ما لازمش تشري حاجة خشينه بزاف. اشري 389، اشري 300، 400 moyen تاعو، 377، 370 يسخف طري، 300 وروز ورجو الله يبارك. الروس تاعو كيف داير، شوف شوف هاو sans déchet كيف تعرف الشكله. شوف الشكله، تبع الشكله مليح، سلعه sans déchet ما فيهاش الكلوه، ربي يبارك. ما تفوتكش الفرصة. عندنا 451 ال rendement، 488 الناس اللي يخدموا الخشانه. شوف عاود الدوار تاعو وشني. دوكا راني في ال chambre، اللحم ما يتصورش مليح خاوتنا. واش نقول لكم بعد ان شاء الله ندير لكم live لما تنشف، ندير لكم live عليها شباب بزاف، نريقلوا الحالة كيما مدارين، نريقلوا الحالة ونديروا لكم ال live، وبربي ان شاء الله تكون سلعه ما شاء الله بربي باذن الله، باذن الله. المهم حنا هادو 10 الاولين، مازالوا 10 هم شوية قاو يدخلوهم، نزيدو يذبحوهم، نزيدو نديرو لكم ال live عليهم. سلعه تبدا من 360 و70 80 90 390 400 410. رانا نذبحوا في سلعه شوية خفيفة parce que السوق راه ثقيل بزاف. الجزار ماذا بيه ما يذبحش حاجة خشينه، يذبح حاجة رقيقه باه يسلك يسلكها، parce que هو يمشي على هذوك الايامات اللي فاتوا قبل رمضان يومين بالثلاثة كنا نذبحوا سلعه تاع 500، 480، 470، كان السوق شوية متحرك. دوك شوية دار السوق، راكم تعرفوا حتى النصبيه باه يولي يعاود يربروني السوق، نظرا سنا شوية الحالة راهي مزيره، الحالة غالية، الغلا كما راكم تشوفوا. وعلى كل حال الغلا راه في العالم الكل ماهوش غير في الجزائر، ما نغلطوش parce que العالم الكل راه العالم الكل راه كيما نقولوا حنايا في الغلا تاع اللحم، surtout اللحم راكم معروفين، surtout الحرب هذه زاد شعلت فيها النار. المهم خاوتنا كملوا معنا من بعد شوية بربي ان شاء الله. الرقم خليته لكم في الصفحة، اللي تهمو حاجة يتصل. حنا رانا في الخدمة transport باطل. الناس اللي تلحقوا معنا في ال page ولا في الفيسبوك مرحبا بكم خوتنا هذو الجدد اللي دخلوا معنا des amis معنا وراهم يابونيو. ما نوصيوكمش ديما partager، دير j'aime، دعمنا بال j'aime باش الصفحة تاعنا تولي مشهورة ومعروفة، parce que ده يهمنا بزاف ال j'aime. حتى ما تشريش عليا خويا، دير j'aime، دير j'aime، دير j'aime، دعمنا في الصفحة، دعمنا كي تعجبك السلعة، دعمنا تعليقاتك نسحقوها، نسحقوا الدعم تاعك وال j'aime تاعك خويا، دعمنا بال j'aime. والسلام عليكم.